السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعرفكم بنفسي. أنا اسمي مصطفى حسنين، صاحب جروب نتعلم إكسل متقدم ومدخل بيانات إكسل محاسبة. يا ريت تزورونا عليه وتعملوا لنا لايك عشان تشاهدوا كل الفيديوهات عليه. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن حاجة اسمها الإكسل المحاسبي. النهاردة المحاضرة الأولى في الإكسل المحاسبي. أول حاجة بنعملها في الإكسل المحاسبي نفتح شيت إكسل محاسبي. أول حاجة نعرف ايه هو بيتكون ايه الاكسل المحاسبي. اول حاجه بيتكون عندنا اليوميه الامريكيه اللي احنا هنتكلم فيها، وان شاء الله هنكمل باقي الدروس لو تابعتونا على الصفحه بتاعتنا. اول حاجه عندنا اليوميه الامريكيه. اليوميه الامريكيه يتم تبويب وتصنيف القيود اليوميه في نهايه كل شهر. يتم عمل كل شهر مستقل بذاته عن اللي في اليوميه الامريكيه، أي لا يجب تسجيل قيود شهر يناير في شهر فبراير، وهكذا. ثم بعد تسجيل يتم تجميع القيود دي في النهاية في كل شهر في الصفحة، وهنعرف ازاي بنجمعهم. طب ايه المعادلة اللي بتستخدم في العمال الأمريكية؟ معادلة اسمها sum if. ومعادلة sum if هي معادلة بتقوم وفقا لشرط واحد. واللي مش متابع معانا يعني ايه معادلة سم اف ممكن يخش على درس سم اف، او اسيب لكم الرابط تحت ان شاء الله، رابط سم اف، وتتابع معانا على معادلة سم اف. النهاردة هناخد اليومية الأمريكية. اليومية الأمريكية أول حاجة بيبقى فيه خط من فوق كده بنكتب عليه اليومية الأمريكية لشهر. أول حاجة مثلا بيبتدي عندنا السنة من يناير، يبقى يناير 2017، أو في ناس بتحب تكتب لعام 2017. ده أول حاجة بتكتب معانا في اليومية الأمريكية لشهر يناير عام 2017. طب احنا هناخدها بشكل مفصل، بس هنا شكل صغير كروكي عشان نقدر نعرف ايه هي اليومية الأمريكية. هنا البيان بعد كده بنكتب فوق هنا الإجمالي. تحت هنا تحت الإجمالي بيبقى في حاجة اسمها مدين، وفي حاجة اسمها دائن. طب ليه انا كتبت مدين هنا ودائن هنا؟ عشان في اسمها اليومية الأمريكية، فبتبدأ عندنا حاجة اسمها من الشمال لليمين. طبعا أي حاجة اسمها أمريكية يعني إنجليش، فلازم نبتدي من الشمال لليمين. فأول حاجة عندنا البيان، بعد كده الإجمالي، بعد كده الدائن، بعد كده المدين. وإيه هو الدائن وإيه هو المدين؟ المدين يعتبر من أخذ مدين، ومن أعطى دائن. يعني مين اللي ادى؟ مثلا الشركة بتاعتي ادت للعميل بضاعة، يبقى أنا دائن، البضاعة بتاعتي دائن والعميل مدين، هكذا. وهنعرف اليومية الأمريكية بتتكون من ايه، بس ده شكل كروكي مبسط. في عندي مثلا الصندوق، في عندي البنك. طيب انا اقعد اكتب الصندوق والبنك تحت كده، وتحت مدين وداين ومدين داين ومدين كده؟ لا، اروح عامل حاجه اسمها اوتوفيل. بمسك عندي من الدائن بعلامة الزائد البيضة اللي في النص كده الدائن، وامشي للمدين. كده انا ظللت على المدين والدائن. في عندي حاجة اسمها الاوتوفيل، حاجة لونها اخضر وساعات بتبقى لونها اسود في بعض الاكسل، وبمشي في الاتجاه الزد، الاتجاه اللي هو الزد كده. وبروح سايبها هنا كده، بيجيب لي دائن مدين دائن مدين دائن مدين على حسب اختياري. ارجع كده تاني بعد ما بكتب مدين ودائن دائن مدين دائن مدين، والبنك عندي الصندوق. القيد بيتكون من مثلا عندي فردي وعندي زوجي. ايه هو الفردي وايه هو الزوجي؟ الزوجي اللي هو يعني اكتر من قيد، من مذكورين وقيود الى مذكورين وحسابات. تمام. طب الفردي من
من حساب كذا الى حساب كذا. فمثلا عندي ده حساب فردي، اقول له من حساب الصندوق. الصندوق خد 1000 جنيه، خده منين؟ خدها من البنك 1000 جنيه. يبقى انا اعطى البنك اعطى الصندوق 1000 جنيه. طب ده اسمه حساب الفردي او الحساب العادي اللي هو من كذا، من حساب الصندوق الى حساب البنك. لو حساب مركب اللي هو من مذكورين، حساب الصندوق مثلا 500 وخد من البنك 500، ماشي، والصندوق أعطى البنك 1000، والصندوق أعطى هنا 1000. فبقوله من مذكورين، من حساب الصندوق وحساب البنك 500 و1000 إلى مذكورين، حساب الصندوق وحساب البنك. ليه؟ لأن ده كده مركب. وباجي في البيان هنا بكتب التفصيلة بتاعتي، مثلا الصندوق أعطى للبنك، أو الصندوق خد من البنك، أو أيا كان هكذا، أو إذن الصرف كذا، أو أيا كان. طب تعال نطبق بقى على اليومية الأمريكية بتاعتنا. إزاي بنطبق اليومية الأمريكية ونعمل كل شهر مستقل بذاته؟ أهم حاجة هنا بيقولي كل شهر مستقل بذاته. طيب وبعد كده بعمل له اجمالي في النهاية. فينا حتة اهو، بعمل له يتم تجميع القيود في النهاية. طب دلوقتي عايزين نعرف ايه هي اليومية الامريكية وبتتكون من ايه. اول حاجة بكتب هنا اليومية الامريكية 12 شهر، هحطهم تحت بعضيهم. في ناس بتحب تحط يناير فبراير مارس لوحده كده، وتقعد تزود كده، مثلا بتكتب يناير، يناير، مثلا تقعد تزود تاني تكتب فبراير. الطريقة دي مش مستحبة، لان انا بفصل شيت عن شيت. لا، انا عاوز اجمع كلهم في شيت حتة واحدة عشان اقدر اخد من حتة واحدة. ليه؟ لان لما اجي اعمل اجمالي واجي اعمل يومية امريكية واعمل ميزان، يبقى من حتة واحدة في يومية واحدة. ماتش يبقى عندي كذا شيت، انا لسه هفتح شيتات تاني تحت زيادة، زي مثلا المصاريف العمومية، مصاريف التشغيل، المصروفات الخمسة عامة، الميزان، ده كله. فمش عايز ازود شيتات عندي والجهاز يتقل، فانا هعمل ديليت واعملهم في شيت واحد اسمه اليومية الامريكية. طب ايه هي اجمالي اليومية؟ هنعرفها كمان شوية. نيجي عند اليومية الامريكية. اول حاجة انا بسيب السطر الاولاني عشان لو مثلا عايز اكتب فيه زي ما انا كاتب كده اليومية الامريكية لشهر يناير عام 2007. طيب هنا هسيبه ليه؟ عشان ابقى انا عارف كام قيد عنده وهفصل عشان اعمل دمج. باجي الاول حاجة لحاجة اسمها خلية A2 و A3 وبعمل لها دمج. الناس اللي هي مش عارفة الاكسل يا ريت ترجع ال- للصفحة بتاعتنا على الفيسبوك وتتعلم ازاي الاكسل او من ايا كان. طب اول حاجة انا بعمل له ليه دمج 2 و3 مع بعضيهم؟ عشان اكتب فيها التاريخ، عشان الورقة الدفتر عندنا مكون من 100 ورقة او 200 ورقة. هو اول حاجة مكتوب فيها كده، اول حاجة معمول له دمج ومكتوب فيها التاريخ. ليه انا عملت لها دمج هنعرفها كمان شوية، عشان اقولك ليه اتعمل الدمج. واكتب فيها التاريخ. طيب وباجي اعمل البي 2 والبي 3 نفس الكلام دمج. انا بعمل عمود واحد في صفين بعمله دمج وبكتب فيه القيد. القيد ده اللي هنعرفه من قيد من كذا لكذا الشهر. ليه عاملينه القيود بتاعتنا من واحد مثلا لغاية قيد كذا؟ عشان نبقى عارفين ان احنا الصفحة بتاعتنا في الدفتر مكونة من كام سطر، وهنعرفها دلوقتي حالا. طيب بعد القيد في حاجة اسمها البيان. بروح اعمل دمج، بقول له السي 2 وسي 3 بعمل لهم دمج. طيب وباجي اعمل للسي كده، افتحها كده كبيرة شوية عشان هي صفحة، هي خلية واحدة، وبفتحها من فوق من العمود بكبرها عشان تبقى كبيرة البيان بتاعي. ليه كبرته؟ عشان البيان بيبقى كبير. مثلا معانا بيبقى في كذا اليوم في كذا حاجة حصلت فيه،
فلازم يكون كبير معانا. طيب هنا اكتب فيه البيان. طيب في بعد كده في الصفحة بتاعتنا انا بزود حاجة اسمها الفرق، عشان اعرف الفرق بين الاجمالي المدين واجمالي الدائن، يطلع لي الفرق عشان ما اتعبش، عشان العين ما بتشوفش الارقام الكبيرة. ممكن تبقى شايف اول 3 ارقام من هنا، اول 3 ارقام من هنا، وتبقى في فرق 100 جنيه، في 1000 جنيه، في مبالغ كبيرة. فلازم نعمل حاجة اسمها الفرق، وهي دي مش موجودة في الدفتر، بس انا بعملها في الاكسل عشان افيد نفسي ان انا اشوف ايه الميزان مظبوط ولا لا بتاع المدين والدائن. لو المدين قد الدائن هيديني صفر، لو اكبر يديني القيمة مثلا فرق جنيه، فرق 2 جنيه، ناقص 2 جنيه، زيادة 2 جنيه، هكذا. وهنشوف دلوقتي وهنجرب الفرق. في ناس، بعض الناس بتكتبها الميزان، مفيش مشكلة يعني، زي ما انت حابب، بس اهم حاجة نمشي زي الدفتر بالظبط. العمود ده انا بزوده، مش بيبقى في الدفتر معايا، ومش هيتحط معايا في الدفتر. هيبدأ من اول الاجمالي لغاية الحسابات بتاعتي، والبيان والقيد والتاريخ موجودين معايا في الدفتر. طيب الفرق هنا احنا حطيناه عشان نعرف الفرق بين المدين والدائن. نيجي بقى للحسابات بتاعتنا. عندي الحسابات مكونة من الدفتر، بيبقى مكون من 32 خلايا، يعني 18 حساب، اللي هو تحتيه مدين وداين، ف32 خانة على الاتنين، يعني مدين وداين. يعني ده اسمه 32 خانة، ادي 1 2 3، ده اسمهم 3 خلايات. طيب الدفتر عندنا مكون من 32 خانة، يعني 18 حساب. ليه؟ عشان انا بعمل دمج، لان بكتب فيها الاجمالي، وبكتب تحت مدين، وبكتب هنا د. تمام كده. طيب انا دلوقتي عايز اعمل الصندوق والبنك واعمل لهم دمج. هل هروح اعمل كده واروح اعمل دمج، واجي هنا اعمل دمج واجي اكتب مدين ودائن؟ لا، احنا عايزين نسهل الامور على نفسينا، نفك الدمج. ماشي. طيب نيجي هنا نمسح الاجمالي، ونيجي نختار الخلايا الفاضية اللي معمول لها دمج، ونختار معاها المدين والدائن، وباجي اسحبها في الاتجاه الزد، ده اسمه اتجاه الزد، واسحبها لغاية مثلا قدام شوية كده مثلا. طب احنا هنسحبها لغاية فين؟ اقولك اسحبها لغاية الدي دي. ليه الدي دي؟ عشان يكتب لي هنا المدين ويكتب لي الحساب. طب تعال نسحب كده ونشوف كام خلية معمول لها دمج. هنيجي نقف لغاية الإجمالي هنا، هو بيقول لي 104 عمود معمول لهم 104 خلايا على الاتنين. احسب بقى، شوف كام خلايا معمولة، يعني حوالي 52 حساب معمول عندي. 52 حساب، يعني ممكن نزود لغاية 60، يبقى معانا 60 حساب يبقى كاتبين فيه. ليه؟ بحيث لو انا عندي حاجات في وسط مثلا يجي عندي شهر 4 عاوز ازود حساب تاني يتفتح معايا كده. يعني مثلا زي حساب مثلا ايه الاصول، مش عندي اصول بس انا جبت اصل اللي عندي فبفتحه مثلا. مثلا مبيبقاش عندي بالاجل، عندي نقدا، فانا جيت في وسط شهر 3 عميل قال لي انا هديك نقدا او هديك اجل، فلا بفتح حساب اسمه العملاء او الموردين، بدل المورد اجل. انا دلوقتي عملت مدين ودائن كده، بس هي لازقة في العمود. لا، انا عاوز اخليها في وسط الصف وفي وسط العمود، يعني في وسط العمود هنا وفي وسط الصف هنا. بدل ما اروح اعلم على كل واحدة واروح اعمل لها في وسط العمود وفي وسط الصف وتبقى كده، لا، انا بظلل عليهم من هنا، بقول له الصفحة كلها بتاعتي هتبتدي كلها في النص، يعني هنا في النص العمود وهنا في نص الصف. فبيقول لي اه انت خليتها الدائن والمدين في وسط العمود وفي وسط الصف، والفرق في وسط العمود وفي وسط الصف. باجي هنا بكتب الاجمالي، وباجي اكتب هنا الصندوق، وبكتب هنا البنك. اكبر شوية كده عشان الناس تشوف. يبقى عندي هنا التاريخ والقيد والبيان والفرق والإجمالي. هنا الإجمالي تحتيه مدين ودائن،
ليه بقى انا عملت دمج بين 2 و3، الصف 2 و3 في التاريخ؟ عشان يبقى عندي هنا الاجمالي تحتيه مدين ودائن، وهنا معمول لها دمج. كده عرفنا ليه احنا عملنا الدمج في التاريخ والقيد والبيان، ووسعنا البيان وعملنا الفرق من عندنا ووسعناه. نيجي للحاجة مهمة جدا، اللي احنا نعمل الدائم بلون والمدين بلون. يعني نيجي نعلم على الصف كامل كده ونديله مثلا لون رمادي عشان نعرف ان ده الصف المدين. طب انا هقعد اعمل بقى كل القيود عندي كده، عندي مثلا 52 كده، ده اروح اعمل الصف كده واروح اعمل له كده؟ لا، اظلل عليهم، وفي حاجة اسمها فورمات بريد اللي هي الفرشة، واروح اظلل عليهم وامشي كده في الاتجاه. انا بظلل فين؟ في العمود من فوق من هنا، يظلل على العواميد كلها لغاية اخر حاجة عندي المدين والدائن، اسيبها كده. جاب لي ايه؟ التظليلة بتاعت المدين والتظليلة بتاعت الصندوق والمدين مدين. تمام. طيب تعالى بقى نيجي لأهم حاجة، الصفحة بتاعتي تكون من كام سطر؟ كام سطر؟ الواحد بيعد طبعا، بيقول لك هات لي كراسة 9 اسطر. طبعا احنا السطور عندنا 9 اسطر، سواء كنا بناخدها زمان. دلوقتي نفس الكلام، لازم نعد الدفتر بتاعنا مكون من كام سطر. احنا عديتهم لقيتهم 31 سطر. 31 يعني 31 يوم هحط على كل سطر الكيس بتاعي، يعني 31 يوم. طب في ايام 29 وفي ايام 28 وفي ايام 30، ما علينا، انا هحط لغاية 31، والايام التانية هحط بنفس التواريخ بتاعتها. شهر واحد 31، شهر اتنين اشوف هل 29 ولا 28 واحط، وبعد كده في الاخر احط الاجمالي. في ناس بتحب تعمل 60 قيد و70 قيد، تقول لك انا بحب احط القيد بيبقى فردي من حساب الصندوق وحساب البنك، وبعد كده اقول له من حساب البضاعة لحساب العميل فرد. مهما كان انت زي ما تحب تشتغل، بس يعني يفضل اللي انت تعمله 31 قيد عشان تعمل دمج لكل يوم مثلا حصل فيه ايه. مثلا مصاريف عمومية وصندوق وبنك ومبيعات ومشتريات، يبقى في اليوم ده انا اعرف ان ايه اللي حصل فيه. انا كده 31 عندي، وبشد بالاوتو فيل. تمام. يعني نعيدها تاني، الاوتو فيل، بمسك كده 1 و2 وبروح شادد في الاتجاه الأسفل. شايفين في الجنب السهم كده الأسود اللي علامة الزائد السودا؟ 5 6 بيتغير معايا وانزل كده. طيب لو أنا نزلت كده وجاب لي الأرقام بتاعتي 1 1 2 2، باجي بروح دايس على ليها كده واختار تاني واحدة لو هي كوبي كوبي كوبي، بس أنا هي عشان معمولة، واروح عامل كده يجيب لي السهم عندي 1 2 3 ويمشي اوتوماتيك. بعد كده بمسك ده الفرق، بروح ماسك كده اول 3 واروح عامل لهم دمج واكتب الاجمالي شهر 1 او يناير. تمام. انا همسك الدمج كده واطلع بيها، اطلع بيها لفوق. انا بطلع بيها لفوق اهو للكد رقم 1 لغاية الاخر. تمام. انا وصلت ايه للبيان، امشي فيها في الاتجاه ده كده الزد عشان اعمل جدول. اقول له انت الخلايا دي كلها في ايه؟ في جدول. واعمل ايه؟ جدول من هنا، اقول له ايه؟ all board، يعني اعمل لي كل الخليات فيها ايه؟ جدول. طيب احنا عندنا الصفحة بتاعت البيان والقيد والتاريخ فيها كام حساب؟ فيها 8 حسابات. بمسك الإجمالي والصندوق والبنك بقعد أعدهم؟ لأ، أنا بمسك الصندوق بقف عليه علامة الزائد البيضة وامشي في الاتجاه ده كده لغاية لما يجيلي 18. فين ال18؟ 18 اهي لغاية الفي. ساعات بيبقى لغاية التي، ما بيبقاش 32 قيد، بيبقى مثلا 36 قيد، فبتقسمهم بيجيب لك 18 او ايا كان. بس هي في الغالب بيبقى 32 قيد، يعني انت بتقول في 16 او ايا كان قيد، فهي لغاية التي.
فبروح عامل اللي فوق هنا ماشي دمج، واكتب فيه لغاية التي، وبكتب فيه الإجمالي اليومية الأمريكية لشهر يناير. طب أنا عايز أزود مثلا وأنا كده جابلي اليومية الأمريكية لشهر يناير، وأنا عايز أزود عام 2017، باجي أروح دايس هنا فوق واكتب عام 2017. كده أنا خدت الشكل بتاعي وكتبت فيه الصندوق إجمالي البيان أيا كان بقى، مثلا هنا المبيعات، مصاريف عمومية، مثلا مصاريف تشغيل عملاء، موردين، أصول ثابتة، أيا كان بقى في القيود عندنا. ممكن البنك ميبقاش بنك واحد، ممكن يبقى بنك بالعملة المصرية وبنك نفس البنك، مثلا نفترض البنك مصر بالعملة المصرية ايجيبت مثلا، والعملة الأجنبية مثلا الدولار، فأنا لازم أفتح له حساب تاني. يبقى عندي مثلا هنا البن بالمص، وهنا البن مثلا بالدولار اهو. مثلا عندي البنك بالين، عندي البنك تاني مثلا بالايرو، بالايرو. ايا كان بقى، ما أنا عندي بنوك كتير، بالدولار بالين بالايرو بالفرنك بالفرنساوي بأيا كان. طب نيجي للمهم اللي هي المعادلة بتاعتنا. انا بعمل المعادلة بتاعتنا فينا حتة في المدين والدائن، بقول له اجمع لي كل المدين. في ناس كانت تروح تعمل يساوي المدين ده زائد المدين ده زائد المدين ده. طب انا لو عندي 52 قيد، شوف بقى انا هعمل كام قيد، زائد الخلايا دي زائد الخلايا دي. فالاكسل بسط لنا الامور في حاجة اسمها sum if. طب نفتح كده نكتب sum if، ظهرت لنا اهي. طب اللي مش عارف اللي هي يكتبها يعمل ايه؟ باجي ادوس على الخلايا اللي هي تحت المدينة على طول في الاجمالي، واجي افتح من الاف اكس هنا واقول له قول كل المعادلات، واكتب له sum if، واجي ابحث بجو، هيطلع لي على طول في البحث بتاعي sum if. بتقعد شوية عشان هو يجمع. في مشكلة في الجهاز بس. طب باجي ابحث، هي طلعت لي هي عشان انا بالمعادلات اغلب المعادلات شغال عليها، لكن انا بقول له sum if وبقول له البحث جابها لي على طول، وهي هنا اروح دايس عليها دبل كليك او ادوس اوكي. لو هي تحت ادوس عليها تحت، لو هي هنا ادوس اوكي. هي المعادلة بتاعتي sum if بتقول لي ايه؟ بتقول لي اول حاجة عندك رينج كرييت، بعد كده sum رينج. طب ايه هو الرينج؟ الرينج اللي هو الدائن المدين، دائن مدين دائن مدين، اللي هو هنشوفه دلوقتي، وهنختار منه الكرييت بتاعتي المدين، وهنختار من هنا الاجمالي اللي هو جنب المعادلة على طول. طب نيجي لاول واحدة الرينج بتاعنا. انا فين؟ انا عند الاجمالي. يبقى الاجمالي هيجمع لي كل اللي هو الحسابات بتاعتي، فما باجيش اخد معايا الدائن والمدين بتاع الاجمالي، لا انا باخد كل اللي بعد
اللي هي الإجمالي واخد الدائن من أول الدائن لغاية آخر حاجة عندي في الحسابات، أيا كان حتى لو مش مستخدمة للحسابات دي. فباجي عند آخر حاجة فبقول له دي عندي آخر من أول الجي 3 لغاية الدي التلاتة، اللي هي دي مع تقاطع الصف 3 والجي مع تقاطع الصف 3. نرجع تاني كده، يبقى عندي الجي 3 لغاية الدي 3، يبقى هو في صف رقم 3. يبقى الرينج بتاعي هيكتب لي هنا دائن مدين دائن مدين دائن مدين. طيب ننزل تحت هنا كده الكريات بتاعتي ايه انت عاوز من المدين والدائن؟ انا عاوز حاجة اسمها كل المدين. يجمع لي كل المدين بتاع الحسابات دي، يجمع لي المدين ده والمدين ده والمدين ده اللي هو في الصف بتاعي اللي هنا. طب انا اخترت له المدين، هو هيجمعه لي منين حتة؟ انا واقف فين حتة؟ في F4. يبقى هبدأ من حاجة اسمها الصف 4 اللي هي في G 4 لغاية آخر حاجة. نلاحظ كده واحنا ماشيين انا واخد صفين معايا لتحت ومتظللين عليهم بخط وماشي الخط بتاعي، وهو بيقول لي انت واخد صفين. لا انا عاوز صف واحد اللي انا هبقى فيه. انا هبقى ماشي كده ان شاء الله في 4 خطوط، بس انا عاوز ايه؟ عاوز الصف بتاعي 4. واتأكد تحت في المعادلة انها G 4 مع D 4. يبقى 3 تحتها ايه؟ 4، 3 تحتها 4، وهنا ايه؟ الF 3 اللي هي في الصف اللي هيختار منها المدين والدائن. تعال نرجع كده حتة بسيطة. يبقى انا هنا الدائن والمدين، دائن المدين دائن المدين، انت عاوز ايه منه؟ عاوز كل المدين اللي هنا عشان انا في عمود المدين. طب انت عاوز تجمع ايه؟ شايف الصف اللي انا واقف فيه وماشي اهو الخطوط بتاعته ماشي، اجمع لي كل المدين اللي فيه وادوس اوكي. طيب نيجي هنا نجربها في الدائن. تعال نجرب الاول هنا نحط واحد، نحط هنا واحد، شايف هنا قرت ازاي واحد، ونحط هنا واحد قرت ازاي 2. طب تعال نمشي في الاخر خالص حتى مفهومش حسابات اهو، ده كده مفهوش حساب بس هنا في مدين، حط هنا واحد. تعال نشوف كده عملت ايه؟ 3. يبقى هي بتقرا كل حاجة اسمها مدين. طب تعال نحط في الداين كده، يمكن بتقرا حاجة اسمها داين. لا هي ما قريتش حاجة اسمها داين، دي مبقتش 4. حتى لو انا مسحتها كده هي فاضلة 3. طب 2، لا هي بتقرا كل حاجة اسمها مدين. طب تعالى في الداين نكرر نفس العملية، ندوس يساوي. لو انا دوست يساوي بشوف اخر معادلات عندي هنا انا هعملها. انا عامل سم اف عشان دي اخر معادلة انا هعملها مثلا. طب ما لقيتهمش هنا، ادوس مور فاكشن هيطلع لي المربع الحواري بتاعي، وادوس اول المعادلات كلها واكتب سم اف وادوس ايه؟ جو. هو جاب لي سم اف، ادوس عليها دبل كليك فتح لي الرينج بتاعي. اخد المربع الحواري بتاعي واحطه هنا عشان ابقى انا عارف انا في صف ايه اللي انا هبدأ فيه. انا هبدأ في دي وهاخد دي، يبقى الاتنين دول معايا ودي معايا. الرينج بتاعي قلنا ايه؟ بعد الاجمالي المدين هاخد هنا، حتى ممكن ده ميبقوش الصندوق يبقى بنك، يبقى هو بعد الاجمالي المدين هاخد ايه؟ الدائن، دائن مدين دائن مدين. شايف انا نازل طالع بالسهم بتاعي، ما انا مش عارف اتحكم فيه، بس لغاية لما اوصل للاخر خالص وابدأ اتحكم اطلع بالماوس فوق كده عشان ابقى في صف 3. يبقى الجي 3 دي 3. تقولي ما انت واخد المدين من اللي فات جي 3، هي ملهاش دعوة. هي بدايتك فين ونهايتك فين؟ نهاية المدين وبداية الدائن هناك الجي 3، ودي دي 3. دي ملهاش علاقة. هو انا هنا هختارله في كريات، هختارله الدائن فقط. هناك كنا مختارين المدين. نيجي ندوس هنا ونرجع بالسهم بتاعنا من تحت كده شدها لغاية أول حاجة ترجعني. هنا بيقول لي مدين دائن مدين دائن مدين دائن. ايه الكريات بتاعتك؟ انا المرة اللي فاتت كنت واقف عند المدين، المرة دي انا واقف عند الدائن، يبقى انا هاخد ايه؟ الدائن بتاعتي. طيب سام رينج من بعد المدين وانا واقف هنا حتة في الخلايا
اللي هي صف رقم 4، يبقى أنا هبدأ في الدائن رقم 4 نفس الكلام وامشي. شايف أنا نازل تحت بالسهم ازاي؟ بس بمشي لغاية الآخر، وصلت الآخر بتاعي أبدأ أطلع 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 لغاية تحت المدين. كده يبقى أنا في 4 وإيه 4. ممكن دي لو 5 أروح عامل إيه، أروح راجع للمعادلة بتاعتي. طب أنا دوست أوكي وأنا معرفش المعادلة بتاعتي 4 ولا 5، شفتها من هنا 4 5 وغلط. أنا عايز أفتح المعادلة بتاعتي لما أعملها تاني من وأنا واقف على المعادلة كده وظهرالي فوق، أدوس اف اكس وامسح دي واخليها رقم 4، عشان انت في جي 4 يبقى اخرج دي 4. ما هو بص بقى ظهر واحد واحد هنا اللي هي ايه العلامة بتاعتي في المدينة. ما تعال نشوف كده هتقرا الواحد واحد دي تبقى هنا 3 نفس دي. لا انا بختار ايه دائن، وهنا بختار من ايه كل الدائن اعملهولي. يبقى صم اف بتقول لي وفقا لشرط واحد انا هبحث لك عن كل حاجة اسمها ايه دائم، وادوس ايه اوكي. بقت ايه صفر. يبقى انا هتأكد من هنا جي 3 دي 3 جي 3 من اول الدائن لغاية دي 3 مظبوط. طب جي 4، جي 4 الصف اللي ايه الصم المجموع اللي هيجمعه اللي هي الارقام بتاعتي وفقا للشرط الدائن، يبقى كل الدائن هيتجمع. تعال نحط هنا 2. شايف قرت هنا 2 ازاي؟ طب وهنا نحط مثلا 3، يبقى ايه 3. طب تعال ننزل كده بالاوتو فيل لتحت كده السهم لتحت اداني صفر. طب تعال نحط هنا واحد. ايه دي ما قريتش ليه؟ تعال نشوف كده ايه الحكايه بتاعتها. تعال ندوس ايه نفتح الاف اكس بتاعتنا ونرجع كده شويه من هنا كده نرجع شويه ونشوف. هو بيقول لي الجي 4 الجي 4 يبقى ارى لما نزل بالاوتو فيل ديت لازم تتثبت ليه عشان يقرالي كل المدين والدائم ما ينزليش تحت زي كده. طب اف 4، اف 4 اللي هي التلاتة دي قرت، يبقى لازم تتثبت كلمة مدينة عشان لما اجي انزل تحت بالاوتو فيل ما يقراليش الصف اللي تحت وينقل الصفوف تحت. طب وهنا دي 5، دي 5 فين؟ جي 5. انت لازم تقري من هنا عشان انت في الصف بتاعي. يبقى انا ادوس كانسل كده واروح ادوس ديليت للمعادلة واجي للمعادلة الاصلية بتاعتي واقول لك ايه اف اكس افتحي لي المعادلة بتاعتي. طب هنا ايه انت عاوز ايه؟ انا عاوز اثبت كلمة مدين والدائم. يعني ايه تثبيت؟ يعني بقولك انا هعملك قفل ما تتحركيش منه ولا تروح شمال ولا تروح يمين. حاجة اسمها اف 4. لو انت مش عندك حاجة اسمها اف 4 شيفت 4 شيفت 4. انا عندي اف 4 في الكيبورد. لو انا عندي لابتوب وساعات مبيبقاش فيه اف 4 بدوس شيفت 4 بيحط لي علامة ايه $. بس نخلي بالنا المعادلة بتاعتي اتمسحت لما دوست شيفت 4. يبقى انا اما ادوس كانسل وافتح من الاف اكس وارجع كده شوية بالمعادلة بتاعتي. يبقى انا هاجي هنا اجي قبل حرف الجي وادوس شيفت 4 كده اديتني علامة $. واروح قبل التلاتة ادوس ايه شيفت 4. انا كده بثبت الصف بتاعي والعمود بتاعي عشان ما يتحركليش. انا عاوز اعملك ايه لوك يعني مفتاح. واجي قبل الدي احط شيفت، واجي قبل التلاتة احط شيفت 4. ايه ده في دي هنا؟ لا ما تحطش هنا حاجة ليه؟ لان دي عمود اسمه دي. لا في عمود اسمه دي ناحية اتجاه الزد، في اسمه عمود ايه دي، فهو ده عمود واحد اسمه دي. فانا حطيت له $. ايه هنا ليه؟ عشان انا هقفل عليكي وما تتحركيش معايا. طب طب المدين قلنا المدين هنا قرت ايه رقم 3 لما نزلت بالاوتو فيل. فانت لازم ايه تتثبتي. لو انا عندي اف 4 بروح دايس اف 4 كده اتثبتت المعادلة بتاعتي.
لو انا عايز اثبت الصف بدوس F4 تاني. لو انا عايز اثبت العمود بدوس F4 تاني، بيثبت لي العمود. بدوس F4 تالت رابع مرة، كده لغيت لي التثبيت. بروح دايس ايه F4 عشان انا عايز اثبت الصف والعمود. واللي مش عايز التثبيت يرجع للمحاضرات القديمة بتاعتي. طب هنا الصف بتاعي انت عاوزه متحرك ولا ثابت؟ لما اجي اسحب بالاوتو فيل اللي هي النقطة الخضرا دي، اسحب تحت يقرالي بدل الصف 4 اللي هي دي 4 و4 يقرالي 5. اسحب تاني يقرالي 6. اه انا عاوز دي متحركة، يبقى انا هنا مش هثبت حاجة، اللي هي $، بس اللي في كلمة الرينج والكريات. ليه؟ انا عايز اثبت المدين وعايز اعمل لها قفل، واعمل المدين والدائن قفل. لكن الارقام دي انا عايز بدل ما تبقى هنا، لا انا عاوزك تقري من هنا، عاوزك تنزل تقرا من تحت، وادوس اوكي. كده انا ثبت المعادلة بتاعتي وظاهرة فوق اهي متثبتة $. اسحب بالاتجاه الاسفل كده، في الاتجاه الاسفل كده. اه دي قرت 1. ليه؟ شايف هنا كام؟ G4، دي 4. ننزل اللي هي رقم 1 بقت ايه؟ 5 5. انزل هنا تبقى 6 6. طب انا اهي همسك كده من اول واحدة واسحبها في الاتجاه الاسفل. شايف كلمة الاجمالي اللي هنا؟ لا انا عاوز لغاية فوقيها كده، لغاية 31 كده. اجي هنزل هنا اشوف انا واقف ايه في الجي كام؟ 34. فهنا لازم تقرا ايه؟ G 34. لكن هنا ايه؟ F3 اللي هي المدين، وايه؟ والدي 3 G 3 اللي هي المدين والدائن، مدين والدائن. تعال نفتحها كده. شايف هنا؟ ننزل نرفع كده شوية وننزل تحت بالاتجاه كده. شايف المعادلة بتاعتي؟ المعادلة بتاعتي اهي. وفي ايه؟ في 31 بقت ايه؟ دي كام؟ 34 اللي هي الجي 34 اللي قارية هنا، وايه؟ وF3 اللي هي المدين، اللي هي F3 اللي هي العمود اف مع 4 مع 3 اللي هي كلمة مدين ومكتوبة لي مدين، ومدين ودائن اللي هي من أول جي 3 لغاية دي 3. أقول له أوكي. نفس الكلام نعيده تاني على الايه؟ الدائن. نيجي نفتح من Fx من هنا، نشد المعادلة بتاعتنا كده ونحط. انت يا مدين والدائن لازم تتثبت بF4. انا دوست ظللت الاول عليهم ودوست ايه؟ هي معمولة لي كده. انا ظللت كده عليهم ودوست F4. ما عنديش F4، عندي حاجة اسمها Shift 4 هنا، وشيفت 4 هنا، وشيفت 4 هنا، وشيفت 4 هنا. طب انا عندي F4 بظلل عليها كده وادوس F4 مرة واحدة، ثبتت لي الصف والعمود. طب وهنا اللي هي الصف بتاعي، لا انت مش هتثبت عشان انت متحرك. واقول له ايه؟ اوكي. تمام كده. واروح نازل في الاتجاه الاسفل كده، قرت 0. تعال نجرب كده، ندوس 2. قرت ايه؟ 2. يبقى هي بتقرا في الصف بتاعي. اسحب كده، ارجع للمعادلة الاصلية واسحب في الاتجاه الاسفل. هنا كام الاجمالي بتاعي؟ انا عاوزك لغاية هنا عشان هنا الاجمالي بتاعي هنحط فيه معادلة، وهنعرفها ايه دلوقتي المعادلة بتاعتي.